السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج الانزاين. في درس النهاردة هنعرف وهنكمل موضوع التكست والتعامل مع النصوص، ولكن النهاردة هناخد ازاي نستورد ملف من برنامج الوورد او برنامج الاكسل. طبعا زي ما اتكلمنا الدرس اللي فات، عشان تكتب اي حاجة في الانديزاين فانت بتجيب علامة الكتابة التايب تول وبتفتح فريم او مربع نص وبتبتدي تكتب فيه اللي انت عايزه حسب ما انت عايز. في برضه طرق تانية ان انت تدخل نص لبرنامج الانزاين. ممكن يكون النص عندك جاهز في اي برنامج إن كان، او حتى لو هو عندك على النت حاجة زي كده. مثلا خلينا اخد آية قرآنية زي كده. كل ما هنالك ان انت فقط لا غير تعمل سيلكت على النص اللي انت عايزه وكنترول سي او كوماند سي وتروح للانزاين وتفتح كتلة النص بتاعك، وبمنتهى البساطة كنترول في او كوماند سي كوماند في هتلاقي النص بتاعك جه بمنتهى البساطة وتقدر تتحكم فيه زي ما انت عايز جدا. فدي طريقة برضو من طرق ان انت ازاي تدخل النص لبرنامج الانزاين. في حاجة سريعة عايز اوريها لك قبل ما نخش على برنامج الوورد. الانزاين فيه حاجات مميزة جدا، وطبعا زي ما قلنا لازم النسخة بتاعك تبقى تدعم اللغة العربية. شايفين هنا الآيات القرآنية نازلة طبعا بالتشكيل، فأنا ممكن أتحكم في التشكيل نفسه عن طريق الأداتين اللي تحت عندي دي، الأداة دي والأداة دي. لو جيت عملت كده لاحظوا التشكيل هنا. الأداة دي بتبعت التشكيل، باين جدا إن هنا يقصد سهمين والتشكيل، يعني بتبعت التشكيل فوق الكلمة نفسها أو فوق الحرف، وهنا بتقرب التشكيل للحرف بتاعك بالمنظر ده. هنا الأداة دي بتعمل بعد ما بين التشكيل ناحية الشمال واليمين، يعني لو جيت عملت كده بتبعد الحرف أو التشكيل عن بتبعد التشكيل عن الحرف نفسه. وطبعا تقدر تعمل سيلكت على حرف واحد أو تشكيل واحد وتتحكم فيه حسب ما أنت عايز مكانه ازاي، وهيبقى فوق ولا تحت وهكذا. برضو في حاجة مهمة جدا ولذيذة جدا في الانزاين، ولكن مش هنتكلم عليها دلوقتي، خليها لوقتها. ان انت ممكن بمنتهى البساطة لو حبيت تعمل تلوين للتشكيل ده كله، يعني انا عايز اخلي كل التشكيل اللي في الكلام ده او في الآية القرآنية بلون مثلا احمر اخضر اصفر حسب ما انت عايز، فالانزاين بيعمل لك الكلام ده بمنتهى البساطة ومجرد كليك واحدة بس. وده طبعا هنشوفه ان شاء الله في وقته. طيب دي طريقة من ضمن الطرق ان انا ادخل تكست للانزاين. طيب لو انا عندي تكست في الوورد ازاي اجيبه على الانزاين؟ لو انا فتحت ملف وورد زي ده، زي ده عندي كتاب جاي. طبعا العميل بيبقى جايب لك الكتاب ده مصفوف جاهز، لان السؤال ده شفته كتير في الجروبات. هل انا اقدر استغنى عن برنامج الوورد لو انا استخدمت الانديزاين؟ طبعا ده شيء وده شيء خالص تاني. الانديزاين بيعتبر من البرامج مصنفة تحت البرامج الاخراج الطباعي او الاخراج الصحفي، ولكن برنامج الوورد هو برنامج لمعالجة النصوص، فما فيش مقارنة ما بين ده وما بين ده. بمعنى ايه؟ دلوقتي انا لو عندي كتاب زي كده، انت كمصمم مش مطلوب منك ان انت تصف او تكتب كتاب زي ده حوالي 242 صفحة، مش مهمتك ولا شغلتك ان انت تقعد تكتبه. فهنا بيجي دور الوورد. في ناس مخصصة لموضوع الصف، في ناس هي دي شغلتها ان هي بتقعد تصف او تكتب الكتب اللي زي دي. فهو بيكتب الملف على الوورد ايا كان عدد الصفحات ايه، وبيديك الملف جاهز زي الملف اللي عندنا ده اتكتب واتبعت على الايميل. تبتدي انت بقى تاخده وتتعامل عليه على برنامج الانديزاين. فلازم طبعا لا غنى ومش هتقدر تستغنى عن الوورد في حاله ان انت بتكتب او حد بيكتب لك، وطبعا انت كمصمم انت اللي مش هتكتب. طيب انا ممكن بمنتهى البساطه زي ما اتعاملت في الانترنت اكسبلورر او في اي متصفح ان انا اعمل سيلكت كده على جزء زي ده وكنترول سي او كوماند سي واروح عندي للانديزاين. نفس القصه برضه اكون فاتح كتله كتابه واعمل كوماند او في او كنترول في، هيجيب لي الكلام زي ما انت شايف كده. ولكن الحاله دي لو انت عايز سطر او سطرين، ولكن فرضا انا عايز الملف بتاع الوورد ده كله. لو تلاحظوا الملف بتاعي عندي كام صفحه؟ 242 صفحه. انا عايزهم كلهم يجوا ويكونوا عندي في برنامج الانزاين. بالنسبه لمستخدمين البي سي بالذات الويندوز، عشان تعمل جلب الملف وورد تاكد تماما ان انت تكون قافل الملف. يعني الملف ده عندي بتاع الوورد اقفله، وبعدين هروح للانديزاين واعمل له بليس. لان انت لو فاتح الملف بتاع الوورد وجيت للانديزاين عملت بليس هيقول لك في خطا، وفي ناس ما بتعرفش ايه سبب الخطا، رغم ان انت لو قريت الرساله هيقول لك ان الملف مفتوح في برنامج تاني. بالنسبه لمستخدمين الماك مفيش مشكله، هو بيعمل له جلب حتى لو البرنامج مفتوح في الوورد. طيب عشان اعمل جلب او ادراج لملف الوورد داخل الانديزاين اعمل ايه؟ اول حاجه حابب انبهكم عليها، انا كان في ناس اشتكت كتير ان الشاشه عندي بتبقى كبيره قوي، فانتم مش شايفين شكل الايقونات او مش عارفين تتعاملوا معاها كويس. فانا كبرت الشاشه للرؤيه بتاعكم
بالنسبه للرؤيه انا كبرتها، هي الاول كانت كده، كانت الشاشه صغيره والايقونات صغيره، فانا كبرت لكم الرؤيه بالمنظر ده، عملت سكيل للايقونات. فيا ريت لو الموضوع ده بالنسبه لكم كويس ومرتاحين فيه اكتبوا لي في التعليقات عشان نثبت على كده. لو عايزين نرجع للاول تاني ممكن نرجع تاني حسب ما انتوا عايزين. نرجع لموضوعنا، ازاي اعمل بليس او ادراج لملف الوورد داخل برنامج الانزاين. زي ما قلنا هروح لبرنامج او لفايل، قائمه فايل، عندي امر اسمه بليس، اختصاره كوماند دي او كنترول دي. طبعا عشان يبقى الامر ده نشط لازم اكون فاتح ملف اوريدي على الانديزاين، ما ينفعش يبقى البرنامج مش فاتح اي ملف واروح اعمل بليس، هلاقيها مش نشطه اساسا، لانه هيعمل بليس او جلب الايه وانت ما عندكش ملف مفتوح. فلازم الاول اعمل نيو فايل، يعني افتح ملف جديد ايا كان ايه هو اعداداته، نيو فايل، وبعدين اعمل امر بليس. امر بليس هنا لا يستخدم فقط لموضوع الوورد، لا، امر بليس انت بتعمل ادراج او ادخال لاي حاجه داخل برنامج الانزاين، منها ملفات الوورد، ملفات الاكسل، منها الفيديوهات. هتقول لي الفيديو برنامج الانزاين يقدر ان هو يعمل بليس لاي فيديو، منها ملفات الصوت الام بي 3 وغيره، برنامج الانزاين يقدر يعمل لها بليس، منها برامج الحاجات المتحركه ال اتش تي ام ال، الاس دبليو اف، امور كتيره جدا جدا يقدر البرنامج ان هو يعمل لها ادراج او داخل الملف او داخل البرنامج. ودي هنشوفها ان شاء الله كل حاجه حسب موضوعها في الدرس المناسب ليها. فدلوقتي انا هعمل بليس بالمنظر ده، هيجي لي البانل دي يقول لي فين الملف اللي انت عايز تجيبه ايا كان ايه هو. انا محتاج ملف الوورد ده، فانا هضغط كده واقول له الملف ده انا محتاجه واقول له اوبن. طبعا بننتظر عليه ثواني لانه بيعمل له اوبن، لان الملف ده زي ما قلنا 242 صفحه، فبياخد وقت شويه عشان يجيبه. وحسب زي ما انتم شايفين هو دلوقتي بدأ يجيبه اهو، فتح لك بانل بيقول لك بليسنج مايكروسوفت اوفيس وورد 2007. يعني دلوقتي انا بعمل ادراج او بجيب لك النص بتاعك من الوورد لحد الانديزاين. بعد ما بيخلص هتلاقي عندي الايقونه اللي انتم شايفينها دي. شايفين ايه اللي بيحصل؟ الماوس عندي كانها شايله كتابه او محمله كتابه زي ما انتم شايفين كده، وبيقول لك احطها لك فين، عايز تحط كتابه فين. خليني بقى وركز معايا في الحته دي. لو انا فتحت برضو مستر الانزاين لذيذه ان انت الماوس عندك فيها كتابه، فيها امر، مش زي بقيه البرامج، لا انت تقدر حتى وانت معاك امر داخل الماوس اهو، اقدر ان انا اروح استخدم البرنامج عادي وافتح البانل واروح اختار امر تاني، ولو رجعت تاني للصفحه عندي الاقي الماوس لسه فيها الامر اللي انا عملت له ادراج او جلب. فركزوا معايا، انا عندي هنا في الصفحات البيج عندي كام صفحه؟ انا عندي صفحه واحده فقط لا غير. انا هاجي هنا في الماوس، تقدر طبعا تعمل حاجه من الاثنين، يا اما تفتح كده كليك ودراج وتسيب ايدك فهينزل لك ملف الوورد عندك اللي هو التكست بتاع الوورد، او ان انت تعمل تراجع، ودي برضو ميزه ثانيه في الانزاين، لو عملت كنترول زد او كوماند زد ما رجعش بقى تاني للاول وقال لي لا روح اعمل بليس تاني وهات الملف تاني، لا، ما زال الماوس شايله الكتابه بتاعتي، فدي برضو ميزه جميله جدا في الانزاين. فانا هضغط هنا بدل ما افتح مؤشر كتابه بنفسي، لان انا عايز دلوقتي الكتابه دي تنزل على حسب او على مقاس الصفحه بتاعتي، يعني على الهوامش بتاعتي. فانا هاجي هنا بالظبط في الكورنر بتاع الهامش بتاعي الصفحه واضغط بس كليك واحده، لقيت ان هو بالفعل جاب لي الكتابه بتاعتي مباشره داخل برنامج الانزاين، دي اللي كانت موجوده في الوورد. ولكن طبعا لو تلاحظوا انا عندي ايه، انا عندي الوورد 242 صفحه، في الانديزاين هي صفحه واحده اللي جابها، وجاب لي العلامه الصغيره اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده دي، اللي هي العلامه الحمراء الصغيره دي معناها ايه؟ معناها هنا ان هو بيقول لي ان انت عندك نص زائد عن الكتله بتاعي، وده طبعا طبيعي، انت هنا فتح له كتله نص واحده في صفحه واحده وعايز يجيب لك 242 صفحه، وطبعا ده غير منطقي. فهنا هو بيقول لك دلوقتي انا عندي لسه نص زياده، اوديه فين؟ فهنا هتروح تفتح صفحه جديده، تمام، وزي ما اتعودنا هاجي اضغط هنا على الاداه دي بتاع الزياده، هلاقي طبعا تاكد انت ضغطت كويس، هلاقي الاداه حملت تاني كتابه، اضغط برضو هنا لقيته جاب لي الباقي وبيقول لي برضو معاك زياده، اضغط صفحه جديده وتعالى هنا اضغط كده وبعدين اضغط هنا كده، يبقى انا معايا كمان صفحه جديده وهكذا. ولكن الموضوع طبعا ممل جدا وغير احترافي ان انا اقعد افتح وانشئ صفحه جديده واجيب كل شويه صفحه جديده في 242 صفحه اللي هم عندي في الوورد، وده طبعا شيء غير منطقي بالمره. طب ايه الحل؟ قال لك ارجع كنترول زد كده معايا، كنترول زد كنترول زد كنترول زد او كوماند زد، يعني بحيث ان انا ارجع تاني لاول حاجه. دلوقتي اما يجيب لي الاداه دي تاني عشان يقول لي دلوقتي انت مستعد مجرد ما تعمل ضغطه واحده هنزل لك ملف الوورد كله داخل الديزاين. في الحاله دي انا هضغط على مفتاح شيفت من الكيبورد. بصوا بعد ما ضغطت شيفت في الكيبورد حصل ايه؟ تعالى كده نكبر، شايفين العلامه دي؟ شايفينها لما بضغط شيفت
جات لي جنب السهم كده علامة صغيرة زي التعبان كده او حاجة فيها حلزون. ده بيقول لي ان انا دلوقتي هعمل لك النص ده على جميع صفحات الوورد اللي عندك، هجيبها في الانديزاين. فدلوقتي لو انا ضغطت كده كليك واحدة، هو هيجيب لي النص في صفحة واحدة اللي هي الصفحة اللي مفتوحة عندي هنا. ولكن لو انا ضغطت كده شيفت وضغطت الضغطة بتاعي كليك كده وانتظر عليه، وخليك باصص هنا على عدد الصفحات، طبعا بننتظر عليه. هنا الموضوع اتغير، هنا الامر بقى اسمه ايه؟ اوتو فولونج تكست. الاول كان بليسنج، دلوقتي معناه ايه؟ ده امر جديد خالص. خلينا نشوف ونصبر عليه لحد ما يخلص. هو بالفعل خلص. تعالوا بصوا عندي على الصفحات عندي هنا، لقيت ان فعلا نزل لي كل الصفحات اللي في الوورد اللي هي عندي. كانت 242 صفحة في الوورد، نزلهم لي كلهم في ملف الانديزاين. طبعا عدد اختلاف الصفحات راجع طبعا لاختلاف الفونت نفسه، او عفوا اختلاف حجم الفونت، او طبعا المقاس عندي اختلف، لان ملف الوورد الصفحة بتاعته كانت مختلفة. هنا انا فاتح صفحة A4، هناك كانت عدد الصفحات اقل او مقاس الصفحة اقل، فعشان كده هنا حصل الفرق. هناك 242 صفحة ولكن هنا جاية 171 صفحة. ولكن مش معنى كده ان هو ما جابش كل حاجة، لا، لو رجعت لاخر صفحة هو جاب كل حاجة بالظبط في الملف، جابها هنا في ملف الانديزاين بسهولة جدا زي ما انتم شايفين، ووفر عليا عناء ان انا اقعد افتح كل صفحات دي من اول وجديد. عندي بقى جميع الكتاب موجود عندي. ابتدي بقى اشتغل زي ما انت عايز، ابتدي نسق وعيش حياتك واعمل العواميد بتاعتك واشتغل بطريقة طبيعية تماما. طيب ده في حالة ان احنا ضغطنا عليه، لو تفتكروا ضغطنا على شيفت من الكيبورد فجاب لي ان هو يجيب لي علامات الصفحات كلها. خليني ارجع تاني كنترول زد او كوماند زد، والمرة دي انا هختار امر تاني خالص او اضغط على مفتاح تاني خالص. هنفترض ان انا عايز من ملف الوورد عندي اللي هو 242 صفحة، انا بس محتاج منه 5 صفحات. فبدل ما اروح للوورد واقعد اخد كوبي من اول صفحة واجي هنا وكوبي من تاني صفحة واجي هنا، وفي نفس الوقت انا لو ضغطت مرة واحدة على مفتاح شيفت فهو هينزل لي ال 242 صفحة، لا انا عايز بس 5 صفحات. اعمل ايه؟ قال لك روح هنا افتح 5 صفحات، ادي 1 2 3 4 او 5 بالمنظر ده، او افتح صفحة عن طريق فرضا انسيرت بيج حسب ما انت عايز. المرة دي انا هضغط على امر تاني خالص. انا بتحرك عادي جدا في الانزاين والماوس ما زالت لسه شايلة الكتابة، مفيش مشكلة. المرة دي قال لك تعالى روح اقف على اول صفحة اللي انت فتحها، والمرة دي اضغط على شيفت مع الت، شيفت مع الت. شفتوا اللي حصل لما ضغطت على شيفت مع الت؟ شايفين العلامة اتغيرت ازاي؟ بقى عندي مؤشر راسه لتحت كده بالمنظر ده. فمعنى كده نفهم ايه؟ نراجع تاني وركزوا معايا. لو انا ما ضغطتش على اي مفتاح من الكيبورد هيجيب لي الشكل العادي جدا، مجرد ما اضغط كليك هيبتدي ينزل لي الملف بتاعي في صفحة واحدة او عدد الصفحات اللي انا فاتحها. طيب لو ضغطت شيفت زي ما قلنا هيتحول راس الماوس للمنظر ده اللي هو الشكل التعبان او الشكل الحلزوني ده. معنى كده ان هو هيجيب لي جميع صفحات الوورد جوه الانديزاين، وهو بنفسه هيبتدي ينشئ صفحات جديدة لو لقى ان الصفحات دي مش مكفية الملف. طيب لو ضغطت على الت زائد شيفت اتغير شكل الماوس بقى سهم لتحت. طب هتفرق معايا ايه في كده؟ تعالى نضغط ونجرب. لقيت ان هو اما ضغطت على الت زائد شيفت جاب لي بالظبط التكست على قد ال5 صفحات اللي انا فاتحهم، وخلاص وقف على كده، ما كملش هو صفحات من عنده. بيقول لك انا كده تمام، لان دول ال5 صفحات اللي انت فاتحهم واللي انت طالبهم. عايز تزود بقى يبقى اضغط هنا، ممكن اضغط كده تاني وابتدي اضغط تاني على موضوع ايه الشيفت لو انت حابب عشان يظهر لي العلامه دي، واضغط يبتدي هو ايه يزود لي بقى صفحات من عنده. فالثلاث اوامر دول مهمين جدا، ان انا اضغط شيفت او ان انا اضغط الت وشيفت داخل البرنامج. طيب تعالوا نلاحظ حاجه، انا لما ضغطت كده حصل ايه؟ هو هنا جاب لي الملف بتاعي وجابه لي لو تلاحظوا بالتنسيق بتاعه اللي في الوورد. يعني كلمة مقدمة الكتاب دي باللون الأحمر، وهي فعلا في الوورد كانت باللون الأحمر. ممكن أكون عامل جداول، عامل أي تكست معين بشكل معين في الوورد وعايزه يجي زي ما هو في الانزاين، هو فعلا بيجي زي ما هو في الانزاين زي ما انتم شايفين كده. ولكن افرض أنا مش عايزه يجي كده، لان انا لسه عايز اغير الاحمر ده، اعمله انا لون واحد، اغير انا النصوص، اغير الستايل بتاع الكتابه كله حسب ما انا عايز. قال لك هنا في امر مهم جدا، ارجع كنترول زد تاني وارجع كنترول زد تاني، خليني اعمل اسكيب وتعالى هنا اخفي لي دي دلوقتي انا مش محتاجها. هروح تاني لفايل بليس. ركز معايا في الامر ده، بعد ما تعمل سيلكت على الملف اللي انت عايزه في امر في غايه الاهميه اسمه شو امبورت اوبشن.
عادة ما بيبقاش مضغوط عليه او متعلم عليه صح، ولكن لو علمت عليه علامة صح انا هنا بجبر البرنامج ارجوك وانت بتفتح ملف الوورد هات لي الاعدادات بتاع الملف الوورد عشان اختار اللي انا عايزه. فهقول له كده اوبن، الاقي المره دي الدنيا اتغيرت وفتح لي الدايلوج بوكس ده. هنا معناه ايه؟ ركزوا بقى فيه شويه. هنا بيقول لي تيبل اوف كونتنتس تكست، يعني اجيب لك هنا اي حاجه متعلم عليها صح، يعني انت موافق عليها ان هو يستوردها من الوورد. فهنا بتقول له هات لي الفهرس بتاع البرنامج او فهرس بتاع الكتاب اللي انا فاتحه او الملف ايا كان، ايوه ملف كتاب مجله ايا كان. فهنا لو في فهرس معمول على برنامج الوورد انت بتقول له هات لي الفهرس زي ما هو. طبعا لو انت مش عايز الفهرس فانت ممكن تطفيه كده وانت تبتدي تعمل الفهرس في برنامج الانزاين، وده هيكون له درس خاص ازاي نعمل فهرس في الانزاين. هنا بتقول له برضه الاندكس تكست اجيبه ولا ما اجيبوش. هنا بتقول له الفوت نوتس اجيبه ولا ما اجيبوش. الفوت نوتس يعني الحواشي اللي انت بتشوفها بتبقى في اخر الكتاب، يعني مثلا انت عندك كتاب وفي كلمه معينه مكتوب رقم صغير كده جنبيها بين قوسين رقم 1، بتلاقي تحت خالص في اخر الصفحه الحاشيه دي بتاعتها اللي هي رقم 1 دي بتدل على ايه؟ بيقول لك ان ده رقم 1 ده جاي من كتاب كذا، ده مرجع من كذا وهكذا، فهي دي الحواشي. فهنا انت بتقول له هاتها ولا ما تجيبهاش، بتعلم عليها. هنا برضو بتقول له اختار لي او هات لي الاوبشن ده معايا وانت موجود وانت جاي من الوورد هاته معايا. هنا بقى الفورماتنج بتاع الملف نفسه برضو ريموف ستايل اند فورمات تكست اند تيبل. لو ضغطت عليه كده يبقى هو هيعمل لي ريموف. دلوقتي انا ضغط عليه يعني انا عليه صح، يعني بقول له اعمل لي ريموف للستايل والفورمات، ما تجيبش اي حاجه من الوورد خاصه بالستايل بتاعها، هات لي فقط لا غير التكست اللي انا محتاجه، التكست بس، وانا هنسقه بمعرفتي سواء حجم الخط سواء نوع الخط سواء اللون بتاعه، دي حاجه ترجع لي انا. فهنا انت بتحدد الكلام ده كله. هنا برضو الكونفرت تيبل لو عندك حاجه من كده، عندك جداول، هنا بتقول له اعمل لي يونيفورماتد للجدول، يعني ما تجيبليش الجدول بالتنسيق بتاعه سواء بقى انا عامل خانه خضراء خانه باللون الاحمر خانه باللون الاصفر، لا انا هنا بس شيل لي خالص الستايل او الستايل بتاع الجدول وهات لي بس التكست بتاع الجدول، التكست اللي جوه الجدول هاته وانا هعمله انا بنفسي هنا في الانديزاين. هنا برضو اعلم على دي اللي انا كنت مختارها من شويه، معنى كده بقول له هات لي جميع الاعدادات الخاصه ببرنامج الوورد اللي مفتوح بالنسبه لي. فهنا بتختار اللي انت عايزه. هنا مثلا لو عندي صفحات فاضيه في الانديزاين او في الوورد عفوا، بين كل فصل وفصل ساعات بيبقى عندي صفحات فاضيه، فهنا بقول له لا ما تجيبليش الصفحات الفاضيه، نو بريكس ما تجيبهاش، او هاتها بس نزلها لي في كولوم او في عواميد، يعني حولها كونفيرت تو كولوم، حولها لي العواميد الصفحات الفاضيه، او ما تجيبهاش خالص او هخليها زي ما هي. هنا برضو امبورت للجرافيك لو في صور في حاجات فيها رسم ايا كان يجيب لك كل الحاجات دي. هنا برضو تراك شينج، هنا الكونفيرت بيلتس اند نمبر، الحاجات اللي هي بتبقى الدوائر اللي قبل الفقرات لو عايز تجيبها ولا ما تجيبهاش. فهتلاقي امور كتيره جدا جدا. هنا برضو موضوع الستايل، الباراجراف ستايل والكاركتر ستايل اجيبه ولا ما اجيبوش. هنا بقول له انا اعمل لي ستايل خاص بيا، لو انا كنت عامل ستايل على برنامج الانزاين فممكن اجي اقول له هنا هات لي هات لي النص اللي في الوورد ده ولكن على الباراجراف او على الستايل اللي انا مستخدمه في برنامج الانزاين. طيب لو انا قعدت اخترت حاجات معينه، يعني انا محتاج دي ومش محتاج دي ومحتاج دي ومش محتاج دي وليكن، وعايز اعمل سيف للحاجات اللي انا اخترتها دي ومش محتاج دي مثلا، فانا تعبت في ترتيب القصه دي كلها وعايز ان انا اعمل سيف للاوبشن ده، فاجي هنا اعمل سيف بريسيت، يعني ان انا احفظه وممكن هنا اسميه زي ما انا عايز، بحيث اما اجي بعد كده اعمل استدعاء لاي ملف من الوورد هروح هنا بدل الكاستم هيبقى عندي الاسم اللي انا سميته ساعه ما ضغطت على سيف بريسيت. خليني اكنسل وارجع تاني بليس. المره دي هشيل ريموف اند ستايل، يعني اقول له انا مش عايز اطفي لي كل الاعدادات دي، انا مش عايز اي ستايل او اي فورمات معين، هاتولي بس كده زي ما هو، واقول له اوكي. وتعالى بقى المره دي ننزل النص ونشوف هو هيعمل فيه ايه. شوف اما اجي اضغط كده جاب لي النص بتاعي اهو، ولكن ما جابهوليش بنفس الخط ولا حجم الخط ولا جابهولي بالتنسيق اللي كان فيه. لو تفتكروا في الوورد كان عامل ازاي، الوورد الموضوع مختلف، الوورد حجم الخط كبير زي ما انتم شايفين 28، نوع الخط اريال، الاسم هنا كان باللون الاحمر، في الانديزاين لغالي كل الكلام ده. معنى كده ان هو ايه، جاب لي بس التكست فقط لا غير،
وانت بقى عيش حياتك، انت ابتدي انت تنسقه زي ما انت عايز، اديله اللون اللي انت عايزه، اختار الخط اللي انت عايزه. المره كان جابوا لي اريال و28، لا المره دي جابوا لك الديفولت بتاع الانديزاين ال 12 والادو ارابيك، وبيقول لك نسق انت بقى زي ما انت عايز. فالموضوع ده مهم جدا، خلي بالك انت هتختار فورمات او من غير فورمات. تعال نجربها في حاجه انجليزي فيها صور عشان تشوفوها اكتر. هختار الملف ده. طبعا تقدر بقى لو انت مش عايز ان هو يجيب لك الاوبشن ان انت تقفل الملف او تقفل العلامه دي، فبالتالي مش هيجيب لك كل مره الدايلوج بوكس اللي بيطلع. فانا لو عايزها هضغط كده واختار الملف ده واقول له اوكي. المره دي هقول له هات لي كل حاجه زي ما هي، بلاش ريموف، خلي لي بقى هات لي الستايل اللي انا عايزه، وبعدين اقول له اوكي وانزل هنا كده. بصوا ده ملف الوورد بالظبط اللي كان في الوورد، جابه لي زي ما هو. كان في فعلا صوره اهي، والصوره موجوده وتقدر تتحكم فيها زي ما انت عايز، وجاب لك الملف باللون الاخضر والتكست وكل حاجه زي ما هي بالظبط في الوورد. وهي الملف الوورد كان كده بالفعل، جابه لك عندك في الانديزاين بالمنظر ده. طيب تعالى نرجع تاني، اضغط فايل بليس. شوفوا بقى انا لو انا شلت المره دي اختار برضو شو اونبورد اوبشن، اختار الملف بتاعي اوبن. طبعا الملف المره دي سريع لان هو صفحه واحده، الكتاب اللي فات كانت 242 صفحه فكان بياخد وقت على ما يجي. لو المره دي عملت له ريموف ستايل وجيت قلت له اوكي ونزلت الملف بتاعي، ده نفس ملف الوورد اللي انتم شفتوه من شويه اللي هو كان فيه اخضر من فوق وكان فيه صوره. كل ده خلاص شاله، لان انا قلت له ايه؟ قلت له ما تجيبليش اي ستايل ولا اي فورمات ولا اي حاجه، فقط هات لي النص اللي في الوورد وانا هتعامل انا معاه. طبعا انا بعد كده انا بظبطها بعد كده، فانا دايما بظبطها ان هي تبقى كده، وخليها زي ما هي، خليها زي الاعدادات اللي ما هي، وخليه يجيبها لك بنفس الستايل بتاعها. خلاص انا كده قلت له هات لي بنفس الستايل، وبعدين اوكي ونزل اي حاجه دلوقتي امسح. بعد كده بقى اما اجي استدعي اي ملف تاني انا هقفلها مش محتاجها، بحيث ان مش كل مره خلاص هو كده عارف ان هو هيجيب لي اخر اعدادات انا فتحتها، فمش كل مره هيطلب مني نفس الدايلوج بوكس. يعني لو جيت اخترت كده وقلت له اوكي، خلاص المره دي مش هيجيب لي الدايلوج بوكس، يا دوبك اضغط على طول نزل لي الملف بتاعي. فدي ترجع لك حسب ما انت عايز تغير الستايل، تبتدي تضغط او تظهر الاوبشن او لا. تعالوا برضو نجرب في ملف اكسل. لو انا عندي ملف اكسل الانزيم بيجيبه لك بمنتهى السهوله. انا كان عندي هنا ملف اكسل عباره عن جداول زي كده. بصوا الملف الاكسل انا لسه ما فتحتوش على انزاين، ده بس مجرد بريفيو ليه. ده ملف الاكسل زي ما انتم شايفين عباره عن جداول، وكل جدول بلون وكل الترتيبه دي. لو انا جيت في الانزاين وقلت له برضه اوبن، ده ملف اكسل مش وورد خلي بالك، وجيت هنا لقيته جابهولي بالمنظر ده. طب ايه اللي حصل؟ الترتيبه مش موجوده، كل حاجه اختفت. خلي بالك ده ملف اكسل مش ملف وورد، فبالتالي خليني ارجع تاني، لان هو هنا ما جابليش الستايل ولا الالوان ولا كل التكست او النصوص اللي في البرنامج الاكسل بس. فارجع تاني اروح لبليس. انا المره دي خلي بالك بجيب ملف اكسل مش برنامج، مش ملف وورد. برضو عندي نفس الاوبشن اللي هو شو امبورت اوبشن، لو ضغطت عليه كده وقلت له اوكي، المره دي طبعا الموضوع اختلف في الدايركت بوكس اللي جاب، لان المره دي الاكسل مش زي الوورد، ما عنديش بقى حواشي ولا عندي تيبل ولا عندي الحاجات اللي كانت موجوده ولا الباراجراف ستايل ولا الكلام ده. هنا الموضوع ابسط شويه. هنا بيقول لك انت عندك 3 ورقات في ملف الاكسل، انت عايز اي واحده فيهم؟ انا عايز الورقه رقم 1 فقط لا غير. كل اللي مطلوب منك في الموضوع ده كله ان انا اجي هنا واقول له فورمات تيبل، يعني هات لي نفس الفورمات بتاع التيبل هاتهولي هنا. هي الاول كانت كده فعشان كده ما جابليش اي فورمات خاصه بالتيبل. انا هنا المره دي بقول له لا هات لي الفورمات بتاع التيبل، اقول له اوكي. تعالى جرب المره دي، فعلا نزل لي الملف بتاعي بتاع الاكسل زي ما هو بالظبط. طبعا محتاج بقى ان انت تغير الورقه بتاعتك تخليها بالعرض عشان تناسب ملف الاكسل بتاعك، ولكن جابهولي اهم حاجه ان هو كل الجداول زي ما هي، جاب لي الالوان زي ما هي، ان انا اقدر اغير، ان انا اقدر اعمل كل حاجه، ان انا اقدر حتى اغير في اللون بتاع بصوا اغير في اللون العادي، اغير انا من عندي بقى لون الجدول نفسه او لون الخانات نفسها حسب ما انت عايز. فالموضوع سهل جدا جدا في الانزاين. طبعا هنشوف موضوع ازاي ننشئ جداول ونتحكم فيها ونعمل جداول زي كده على الانزاين. فالموضوع بسيط جدا ان انت تقلب نص من الانديزاين من الوورد او من الاكسل، موضوع في غايه البساطه. مش هتعرف تعمل الكلام ده مع اي برنامج تاني غير برنامج الانديزاين. مرة تانية بأكد عليكم احنا غيرنا شكل الانديزاين عندي، كبرت الايقونات شوية. لو الموضوع ده مريح بالنسبة لك اكتب لي في التعليقات عشان نثبت على كده. اتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. انتظروني ان شاء الله في دروس قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.